الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له ونشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم خصوصا على أول الصحابة أفضلهم بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى أمراء الأحباب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى أكمل الحياة والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وعبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء